فاللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا محمد كما ينبغي لقدره ومقداره العظيم. اللهم يا من يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويحمده أنبياؤه على دوام معيته ويشكره أولياؤه على عنايته ويذكره العباد لمحبته، اللهم ابسط علينا وعلى والدينا من رحمتك ورزقك، اللهم ألبسهم رداء العافية حتى يعيشا حياة هنية، ولا تجعل في ختام حياة والدينا آلاما حتى يلقوك بعد عمر طويل في درجات عالية. اللهم ارزقهم راحة البال وعافهم من ذل السؤال واكفهم هم الديون، يا من تقول للشيء كن فيكون، والحمد لله.